السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محتوى ميساء. اليوم جبت لكم فيديو جديد وهو أنواع الصابون للملابس للآلة الغسيل أوتوماتيك. الآن معايا 5 أنواع. راح نبدأ بالنوعية الأولى، وهذه النوعية هذه تصفي الملابس، تصفيهم خصوصا الأبيض. كذلك كاين هذه النوعية هذه ما تصفيش الملابس، هذه برك دير فيهم الريحة، يا ما تصفي والو. هنايا كذلك كاين هذه النوعية الثالثة، هذه كذلك ما تصفيش الملابس. الان هنايا هذه النوعية تحس بها غير برك تحسيها في الاله والغسيل وخرجتيها. كذلك كاين هذه النوعية هذه تاع الخزامه، هذه كذلك ما تصفيش الملابس ابدا، ما عجبتنيش انايا. كذلك كاين هذه النوعية هذه نتاع الصبار، هذه النوعية شابه بزاف، فيها ريحه وتصفي الملابس تاعك وخصوصا كذلك الابيض. كما راك تلاحظي هادو هما انواع صابون لآلة الغسيل اوتوماتيك. نتمنى ان شاء الله يكون عجبك هذا الفيديو وجاك خفيف ظريف. نتمنى ان شاء الله ما تنسينيش بال like وال share والاشتراك في القناة. مع السلامة في فيديو جديد.